بكم من جديد، هذا le Mag du Weekend، هذايا الوقيت اللي نتعرفوا فيه على ماركة جديده، والماركه اليوم تاعنا اسمها جودارت. IFM l'atelier. Bonjour جودة معمر. Bonjour. مرحبا بك. عايشك، merci beaucoup، يعطيكم الصحة على الاستضافة. يعيشك جودة. Donc قلت صباح اللي c'est une marque coup de cœur، على خاطر بالحق y a de très belles créations. Donc نحكيو على صبابط، نحكيو على بلغة، نحكيو على des sandales، نحكيو على برشا حاجات، des derbies زاده. Donc beaucoup de modèles ياسر حلوين et originaux، donc برشا الوان، برشا روح، et surtout ce sont des produits 100% cuir et pratique. Donc وماركه تونسيه، والحقيقة كي نشوفوها برشا عباد يعني يقولوا لي تشبه، من غير ما نسميه، فما تشبه الماركة معروفة عالميا. Donc يعطيك صحة جوده على l'univers هذايا، خاطر الصبابط ياسر ملونين، ياسر فيهم فازه. Donc bon، ça dépend des choix des فما حاجات زاده sobres. Donc كل cliente شو تحب، خاطر نحكيو ننسي اليوم. ننسي. ممكن peut-être باش بشوي بشوي تولي ماركة رجالية تتدخل الرجال، اما هي pour le moment donc هذوما حاجات للنساء. Donc انتم رجال اللي تسمعوا فينا تنجموا تشريو حاجات زاد لنساكم، على خاطر forcément باش تفرح. جوده، كي نشوف هكا نجم question نقول tu es artiste quelque part، نتصور. Oui، انا artiste، j'ai fait les beaux-arts، عملت l'école tunisienne نتاع les beaux-arts de Tunis. Donc j'ai fait la spécialité art plastique, art visuel en général. ومن بعد عملت spécialité peinture. Donc je suis artiste créatrice. J'ai développé الحاجة اللي قريتها avec احنا شنو نعملوا في ال famille، احنا on fait les formes des chaussures. جدي الله يرحمه، بابا الله يرحمهم للزوز. Oui، on fait les formes des chaussures. Donc انا j'ai fait une combinaison entre les deux، بين قرايتي وبين وبين صنعة العائلة. Donc كبرت في هكا في ال cuir وفي القوالب، وحاجة مش غريبة عليك. Donc وقت جاتك الفكرة انك تعملهم، يعني l'art ولا ال chaussures مع بعضهم، كيفاش؟ انا ساعدي نحب tout ce qui est le monde de la mode وكل شيء، donc ونحب الالوان. Au début, كنت هكا j'hésite entre حوايج، mais finalement انا ديما عيني تمشي للصباط، donc puisque انا خاطر تربيت في الصباط. Donc من 2018 بديت هكا نبدا بشوية بشويه، بديت نعمل في des modèles ليا انا، personnalisés juste ليا انا. ومن بعد العباد يشوفوهم معناتها يقولوا لي waouh، c'est magnifique، علاش ما تبداش هكا تعمل لنا لينا نحنا؟ Donc petit à petit بديت هكا je fais des collections، وبديت en ligne، ومن بعد بشوية بشوية عملت une boutique في Mutuelleville. و فيها les articles. فيها les articles الكل. En tout cas bravo بالحقيقه، يعني بابا يعني mais il faut assumer ces modèles. يعني يلزم مش هذوما les derbies جدد، هذوما ال collection جديده، je pense الناس الكل ينجموا يلبسوها، mais هذوما il faut du هكا يلزم il faut les assumer هكا. اللي امنه تقول امنه. اي، هما en fait فيهم personnalité، هما راهو يشبهوا لها كي تشوفها وتعرفها، les modèles نتاعها يشبهوا لها. Après عندهم une personnalité. معناها والحاجة اللي نعرفها اللي عندها des modèles uniques، معناها انت كي تلبس صباط ماكش تلقى c'est sûr ماكش باش تلقى كيفو. باهي، باش بدينا تتفكر، بدينا ب les babouches. Alors نبداو ب les babouches. Donc البلغه اللي هي فصلتها البلغه بلغه بلغتنا نحن التونسيه. التونسية نتاع النساء زاد. نتاع المغرب العربي الكل. انا نقول لهم البابوش، احنا في المغرب العربي الكل نلبسوا. Donc بلغتنا. J'ai développé البلغه نتاعنا هكا، généralement تلقايش فيها برشا الوان. انا j'ai fait de la peinture على البلغه، و un travail très recherché. راهو les peintures ce sont معناتها on dirait un tableau، على خاطر ce sont des pièces uniques. Bien sûr فما j'utilise une peinture spéciale، bien sûr اللي ما تتنحاش بالماء، و l'intérieur c'est du 100% cuir. Donc c'est un travail, une pièce unique, c'est un chef-d'œuvre. انا نقول لهم البلغه هذه. بالحق زيد ورينا les autres modèles، خاطر قاعدين تشوفوا في l'écran، خاطر donc هذا الموديل اللي عندي انا في ال rose orange. Bleu فيها. وصح عليها البلغه. البلغه c'est un tableau bien sûr، يلزمك تصح، يلزمها تصح. Donc فما القلوب هوني، لكن فما d'autres هذوك كيما اللي عندك en bleu vert، donc فما الالوان الكل. فما برشا الوان. Oui، برشا الوان. بلغه حلوة خاطر فينو، يعني féminine، تفورم الساق، يعني جويده حلوة برشا. Donc les pointures اللي عندك من انا pointure لانا pointure؟ من 36 لل 42. من 36 42، très bien. Donc normalement الناس الكل تلقى. Donc وهذوما اللي باش تعجبوا، soit باش تشريها soit باش تعمل واحدة اخرى، mais ماهيش باش تكون معناتها، خاطر ce sont pas des reproductions fidèles، donc ça va être dans le même style، le même courant peut-être، même palette de couleurs، mais مش نفس الموديل composition. يعني ما يعني وهكاك انت تحب لكل cliente تبدا عندها البلغه نتاعها. كل cliente تبدا unique. تبدا unique، يعني حتى يتقابلوا نهار اخر ويبداوش لابسين الكل فرد، خاطر c'est voilà، c'est artistique. Donc هذا هو انت وال mode نتاعك. Donc c'est quoi les inspirations نتاعك؟ شو هما les inspirations نتاعك؟ هوني اي عندي انا ياسر راني surréaliste، نحب هكا tout ce qui حاجات هكا معناتها اللي نحلم به je le réalise في les œuvres نتاعي. زاد كي عملتها هكا في الضوء زاد. اي خاطر فما les paillettes. Beaucoup de paillettes، donc هكا انا نشوف فيها محليها، y a beaucoup de paillettes. امنه، يعجبوك ce style؟ Ça dépend، اي معناها c'est pas facile à porter، اما باهي. امنا اللي انت ديما تحبها، امنا plutôt امنا هكا ظاهره. لا لا، en même temps انا نحب كي صباط يزين اللبسه اللي تبدا لابسه. انا ماني نلبس برشا ساعات روبات unies ولا en fait تلبس حاجة unie وصباطك هو اللي c'est l'accessoire. اللي بتزين. ما لاحظتها كي حطيتو صبابط انا خزرت لهم وطول درت نلوج فيها. الحاجة الاخرى c'est que finalement عندها cette، معناها كي شفت الصباط عرفت اللي هو الصباط نتاعها هي. En fait ما عندناش، يعني انا تو تعرفوني قداش نعام نجيب في les marques و à jour ونتبع، ما فماش marque نتاع صبابط هكا يعني في تونس، يعني انت الاولى une marque هكا اللي فيها الوان وفيها روح وفيها de l'art، انت اول واحده. Donc هكا علاش فرحانة اللي لقيتك هكاك، je partage ma découverte مع les auditeurs، bien que انا bien sûr تبعتك من الصيف، اما ديما نخلي ال marque الوقت انها تزيد d'autres modèles. كي شفتك عملت les derbies قلت يلا الصيف وشتي، c'est bon، donc عندها des modèles نجمو نحكيو عليهم. باهي، ذوما البلغات، donc نتصورك باش توقف توا على البليغي ولا تكمل؟ Les babouches والله les c'est demandé à l'échelle internationale. ليه، نحكي على الطقس توا. طقسنا توا كهو. Voilà، هذوما يعني اللي مازالوا ماكش تعاود يا من عاش للصيف. يا من عاش لتونس plutôt، mais peut-être à l'échelle internationale فما معناتها بلدان هكا يحبوا. C'est vrai. تبيع لبرا انت؟ ان شاء الله باش نبدا، اي، puisque انا توا وليت membre مع معناتها في l'Office national de l'artisanat، donc يعملوا des expositions يخرجوا لبرا. مبروك، donc عندك البطاقة الحرفيه. الحرفيه، مبروك. Donc هذوما بعد البلغه شو عملت؟ بعد البلغه plutôt هو لما حالة قبل البلغه عملنا les sandales. هذوما. اي. Donc عندنا فما ce modèle-là rose و vert و léopard و léopard. وفما وردات وريش، محلاه le modèle، très joli. فما d'autres couleurs، هذا orange و vert التالي. En fait une composition de couleurs اللي في مخك تقول impossible تجي مع بعضها، mais bien sûr احنا le fait ان قرايتنا معناتها ولا les recherches نتاعنا في les beaux-arts يخليونا نجمو on fait اي on mélange les couleurs، نعرفوا شنو نحطوا هذا مع هذا. محليهم يعني. وفي الاخر تخرج حاجه. القطعه. En fait تلبسك الصباط هو اللي لبسك. Voilà، c'est accessoire. Voilà، تحط صباط هكا de jolies boucles و après من فوق كلك uni. Donc فما هذوما، donc عملت منهم برشا هذوما اللي خاطر احنا اخر يعني في الصيف، donc هذوما les modèles اللي قعدت عملت منهم اكثر من هكا. مازالوا فما. مازالوا فما غاديك. هوني برا، d'accord، خلينا نقول سيرين مازالوا فما des modèles، دخلي des modèles كيما هكا ما شفناهمش، donc y a d'autres sandales. باهي، نزيدو نرجعوا لها من بعد. باهي، نحكيو على هذه. اي، هذوكم les mules. خرجوا هذوما برشا في الصيف. ياسر. En fait عملت le talon الاخر اللي يبدا bloc، يبدا beaucoup plus confortable. هذاك اللي خرج اكثر، خاطر généralement النساء يحبوا حاجة confortable. اي، هذا خاطر مرتاح النوم تاعو. plutôt اللي خرج في le bloc اللي ما قعدش منه. هذا زاد ولا؟ هذاك oui، mais مش مرتاح كيف ما الاخر، le talon bloc الاخر اللي يبدا carré. bloc هذا كيما اللي كيف ما هكاكا، اي، ويبدا 4 5 centimètres l'hauteur نتاعو. donc رجعنا ميرسي سيرين، جبت لنا les sandales زاد. هذا محلي en rose et vert d'eau. Voilà، c'est plutôt des couleurs هكا شوية باستيل من قدام. Des couleurs pastel. Donc محلي زاد هذا، très joli، والفازه في ال talon تاعو léopard. Donc le mélange، c'est vrai كنتي تقول هكا، واحد كي يسمع يقول ازرق و rose و léopard واخضر، كيفاش يجي؟ اما يجي. اما يجي. خاطر كل حاجة عندها جماعتها. Donc وانت forcément les études نتاعك عاونوك باش Bien sûr. في تنسيق الالوان. شنو فما الموديل الاخر؟ وهذا زاد، هذا في الاصفر و rose. احلاهم. اي، c'est très joli ما بالحق. كيما قلت، féminin en fait. C'est très féminin، c'est très، كيما قلت انت، des œuvres d'art بالحق، يعني تلبسها مع حاجة unie خاطر ولا حاجة originale aussi تنجم اي تعطي روح للبسه، تعطي style. من قبل نشوف نفكر في كاري نتاع Sex and the City. اسم ال série ما هكا فكرت ال série، قلت كيما style كاري براتشو. Exactement، كاري براتشو، تحس ال style نتاعها كان جات معنا هوني في تونس. هي شبه لها لها، هي كي تشوفها هي حتى في حياتها، في دنيتها، كيفاش تلبس يشبهوا لها زاده. Donc مازلنا نحكيو على les modèles، بعد باش نتعداو نحكيو على les derbies وال modèle هذايا. Donc فاصل صغير publicité ونرجعوا لكم. مع خولة الخلصي على IFM، احلى راديو. مرحبا بكم من جديد في ال Mag du Week-end، نحكيو على جودا ارت. Donc وبحذايا جودا، la créatrice نتاع اليوم، la marque نتاع صبابة النساء، très originaux. هذا هو اللي كنت تحب تلبس فرده وما فماش اختها، هذه هي. Donc نحكيو على جودا ارت. Donc نكملوا نحكيو على هذوما mon coup de cœur، ال rose. Donc حكينا عليه، هذا des عدس. هذيك عدس. القماش هو بيدو معدس. هو الكل، القماش الكل معدس. هذايا فما منه في ال vert fluo، orange fluo، وعملت منه في ال noir. Les Tunisiennes هبلوا على ال noir. اللي بالنحله. بال cœur. بال cœur. بال cœur rouge. وفما زاد اللي بال بال abeille، l'orange. اي، فما زاد noir abeille وفما orange abeille زاد كيف كيف. Donc محلي، rose rose. هذوما كي نقول لك كيفاش بديتهم، معناتها en fait هي tendance نتاع ال fluo خرجت عمنيول يظهر لي، sauf que انا بديتهم من 2018 هذوما. Donc كي نلبس الوان يقعدوا باهتين فيا كيفاش نلبس في صبابط coloré، ويقولوا لي c'est bien، tu oses معناتها de porter des fluos هكا. Donc Faut oser، c'est vrai qu'il faut oser. Donc et depuis من وقتها قعدت نخدمهم ونعاودهم، نخدمهم ونعاودهم، حتى كشي لين la tendance عمني والخرجت في الحوايج ال fluo. Donc عندي هكا الحس الفني، نقول لهم انا قبل شوية يجيني. Ça fait plaisir، هكا احنا نلقاو نتبعوك واحنا نتبعو. ميرسي امنه بن جمعه، خاطر تحط لنا وتهز. ميرسي امنه. Donc تبارك الله، جبت لنا برشا حاجات، دللتنا، ما عادش نعبي. هذوما حكينا عليهم، les sandales، البلغه تخري، نوع اخر من البلغه اللي هذوما زاد معدس. Donc فما هذا بال rose، bleu، ما احلاهم الالوان، ومع حتى الكوفة نتاعو، فما حتى القفه نتاعها كان تحبوا. Donc ما احلاها. وفما زاده هذا والقفه نتاعو زاده، هذايا hop léopard. ومعاه القفه نتاعو هذايا زاده. Donc noir و doré بالعدس زاده. هذايا un genre de patchwork. Patchwork، exactement. وفيه هذا شان zèbre. اي، zèbre و léopard، هذاك يتلبس de face. اها، و léopard من هوني وال cuir والعدس. Donc فما mélange محلاه، les couleurs فاتحين، enfin pastel. Donc c'est هذيك جاتني الفكرة من ال déchets نتاع ال cuir en fait، باش ما يطيش ال cuir. عندك. Donc اي، on peut faire une composition تاع des couleurs وهكاك نستغلوا ال cuir. C'est joli، bah c'est joli، خاطر en plus يخرج لك على برشا. وهذيك البلغه نتاعو هكا عند donc اها هاك، donc يخرج على برشا حاجات، على برشا beaucoup de tenues. Donc في الصيف، الخريف، الربيع زاده، pourquoi pas. وال voilà، واليدين c'est en bois. اي. اليدين نتاع القفه. matière. عليه مش لوح. تخرج، اي، اما من الشجرة نتاع العنب en fait يخرجوها. اي، واللي تشبه الماركة معروفة زاد اليدين هذوما، donc bravo. برشا ماركات. برشا ماركات عملوا منها، c'est vrai، محلاهم، vraiment bravo. Donc عندنا البلغه، عندنا les sandales، عندنا les mules، عندنا القفه، وعندنا les derbies. les derbies. نتعداو نمشيو، بدينا نمشيو للشتاء بشوية بشويه، اللي هما ياسر محليهم زاده، خاطر ياسر فازه. Donc هذوما جبتهم لنا جدد، هذوما من المعمل. اسمع الريحه، ما نحكي لكمش، ال cuir وال colle والدنيا الكل. هذايا الظهر مازال كي خرج من القالب هذا. Donc هذا zèbre. oui، هذاك zèbre. وفيها هذاك ال jaune. موتارد شويه، ماذاش تتسمى؟ هذيك تسمى applique. l'applique. applique والا saddle، ما باش نسهلوا شويه، saddle، une saddle. saddle. oui. donc violet. اما اي، في ال violet، mais احنا نقولوا applique هكاكا pour faciliter، اي. donc فما هذا وفما هذا، y a deux modèles، هذايا zèbre وهذايا léopard. محلاه le mélange، c'est très joli. والحاجة الحلوة زاد اللي عملتها اللي هما هذوكم les derbies اللي عند امنه. ورينا، خاطر تنجم تاخو هكا، juste قرب هكا قدامك، voilà. donc voilà، هكاكا، وتحط له انت l'applique اللي تحب عليها، يعني تاخو معاه قداش من applique تنجم. باهي، هذايا هو يتباع هكا. Donc بال noir et blanc يبدا، و l'applique هذه نتاعو. حياسه. الحياسه تبدا، اي، في ال doré. Donc واللي يحب يزيد من بعد نجم ينحي هذه، اي، ويحط ال couleur اللي يحب عليهم، معناتها يختار. c'est original خاطر تربح برشا، تبدل، يعني ما تقلقش. من اكبر شويه، لما حاله نتاع ال 40 l'applique هذه، اي. donc عامله برشا الوان، violet. violet، rose، jaune، برشا برشا الوان، فوشيا. اي، محلاها. يعني مش قالك هذا en fait امنه من الاول خذيت قعدت حطت الديربي قدامها. وانا قعدت نبدل، نلعب بال ما تقلقش منه صباتك هكاك، ما تقلقش. تبدل مع ال tenue، مثلا تلبس مريول violet تحط الواحد violet، تبدل، اي c'est. voilà، و noir et blanc c'est très tendance توا. في في الشتاء. في الشتاء. في الشتاء. donc et c'est pratique كيما خاطر القالب، مش القالب، شنو تسمى اللوطاني هذا؟ semelle. semelle، semelle مش رزينه. Donc ظهر خفيفة وال cuir. ياسر confortable هذا، c'est très très confortable. ونكملوا rapidement، donc في اقل من دقيقه، donc ب les bottines، ب les bottes. Donc عندنا زاده هذايا، شنو لونه؟ هذاك doré، نقولوا bronze. bronze، voilà، plutôt bronze. Donc نص قصبه زاد لشتي، donc c'est très pratique. وعندنا ال couleur هذايا، donc les le serpent. voilà، serpent bleu. donc serpent. في ال bleu. في ال bleu. Donc فما bien sûr الوان اخرين، يعني كان يعني la cliente تحب une autre couleur، du rouge، du moutarde، rose، زاده c'est tendance. Donc يكلموك. Donc merci جودا، يلزمني نعطي الكلمة للاخبار. Merci beaucoup على les articles ودلالتنا، برشا الوان، برشا نجاح ان شاء الله، نتمنى لك برشا توفيق. La marque نتاعنا اسمها جود ارت، تدخلوا على انستغرام تزيدوا تشوفوا beaucoup d'autres modèles. Merci beaucoup امنه بن جمعه، merci à toute l'équipe اللي رافقتني. بعد شوية الاخبار، وتقعدوا مع النشرة مع ملك. IFM.